بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الآن سألبي طلب بعض المشتركات في قناتي حول وصفة للقضاء على حساسية الصدر، السعال والزكام. ونحن في داخلين على فصل الشتاء، وتكثر أمراض السعال وحساسية الصدر. إن شاء الله راح أعطيكم الوصفة وراح تستفادون منها كبارا وصغارا، هي بدون استثناء وصفة طبيعية للكبار والصغار. ندخل مباشرة في مكونات هذه الوصفة. نحتاج إلى ملعقتين صغيرتين من عصير البصل طازج، يعني وقت استعماله تعصريه. نحذر من عصر البصل وتركه لمدة طويلة لأنه يتأكسد ويصبح ساما، حذاري من هذه النقطة. نحتاج كذلك إلى ملعقة كبيرة من عسل نحل، أي عسل نحل متوفر عندك ممكن استعماله. عسل السدر، عسل البرتقال، عسل الليمون، العسل الجبلي أو العسل الأسود، أي نوع عسل متوفر عندك. نحتاج كذلك إلى زيت الضرو. إذا كان غير متوفر عندكم زيت الضرو يمكن تعويضه بزيت الزعتر. غير متوفر زيت الزعتر يعوض بزيت حبة البركة. أولا نقوم بوضع ملعقتين من عصير البصل على ملعقة عسل النحل. نخلط المكونات مع بعض، ثم نقوم بأخذ ملعقة صباحا وملعقة بعد الغداء وملعقة بعد العشاء، يعني 3 ملاعق في اليوم مدة 3 أيام متتالية. إذا كان السعال حادا يمكن الاستمرار في هذه الوصفة إلى غاية الشفاء بإذن الله تعالى. ويتم في الليل دهن الصدر بزيت الضرو أو زيت الزعتر أو زيت حبة البركة. ومع هذه الوصفة للصغار وللكبار كذلك. وكذلك نأخذ مع هذه الوصفة شاي مكون من الأعشاب التالية. هذه الأعشاب عبارة عن نأخذ مقدار ملعقة من هذه الأعشاب في كأس ماء مغلي. الأعشاب عبارة عن ملعقة صغيرة من الزنجبيل، يكون يابس طبعا، ملعقة صغيرة من الزعتر، ملعقة قرفة أعواد القرفة أو أعواد الدرسين كما تسمى في بعض الدول العربية الشقيقة، وكمشة من النعناع الأخضر الجاف، وحبات من القرنفل، حوالي 5 إلى 7 حبات من القرنفل. سأكتب لكم المقادير إن شاء الله على شاشة الفيديو. قلت نأخذ ملعقة كبيرة من هذا الخليط العشبي، يوضع في كأس ماء مغلي، ثم نغلق عليه حتى نحافظ على الزيوت الطيارة المتواجدة به. يترك لينقع مدة 10 دقائق، ثم يحلى بعسل نحل، ثم يشرب كأس قبل النوم. يشرب الكأس مباشرة قبل النوم، ولا يجب الخروج إلى هواء حتى لا نأخذ برد. إن شاء الله تكون المعلومات وصلت وتكون سهلة ومفيدة. وهذه الوصفة للتخلص من حساسية الصدر، السعال المزمن،
عند الأطفال وعند الصغار. وكذلك وصفة لسعال الديكي، حيث يطبخ البصل، نقوم بطبخ البصل في ماء مغلي مع السكر. نضع مثلا حبة بصل مع 4 ملاعق سكر، يقطع البصل جيدا ثم حتى يصير مثل العسل. طبعا أنا أتكلم عن البصل عصيره، عصير البصل مع السكر، ثم يعبأ في قارورة زجاجية، ونأخذ ملعقة بعد كل وجبة. طبعا للكبار ملعقة بعد كل وجبة، وللأطفال الصغار ملعقة صغيرة 3 مرات. بالنسبة لمرضى الربو يشرب فنجال صباحا ومساء من مزيج العسل، هذا هو الذي قمنا بعمله الآن، مزيج العسل وعصير البصل. يستمر على هذا لمدة شهر كامل، لأنه مفيد جدا للغاية ومجرب ومفيد إن شاء الله. لأصحاب التهابات الرئة توضع لبخة بصل مسخن فوق الصدر. نقوم بتسخين أوراق البصل، نسخنها فوق النار. بعد أن تصير فاترة نضع لبخات الصدر والظهر مع لفها بقماش، وذلك قبل النوم يوميا. فهو علاج عجيب للقضاء على التهابات الرئة. عافانا الله وإياكم، وشفى الله جميع مرضى المسلمين. إن شاء الله تستفيدوا من الوصفة، واللي طلبوها مني يشوفوا الفيديو الآن ويعملوها. أتمنى من لم تشترك في قناتي الاشتراك لدعمي للاستمرار بإعطاء كل ما هو مفيد وجديد. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.